بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا عندنا واحد الكوفرطة شابة تاع 90,000 خدمناها، اي عاود دخلتنا، اي كاينة خوتي. مرحبا بكم خوتي، بإذن الله غدوة الجمعة رانا فاتحين خوتي. مرحبا بكم، مرحبا بكم. مول الجمعة نحلو بإذن الله. مول الجمعة سوسو حسين، الجمعة على حسب الصوت 2:30 ولا 3. المهم نحلو خوتي. اللي ما يعرفش بلاصة عباك وين رانا بليده ولادي ايش، حي جواجله داخل سوق النور، قدام بوسطه تاع جواجله داخل سوق النور. دير في ال Maps ولادي عيش marché النور تجي لينا باذن الرحمن. 90,000 خوتي اي كاينه، هذه تاع 90 هكذا. عندنا هذه خوتي 260، هذه خشينه، هذه خشينه 260. هذه ب l'emballage كلش، ب l'emballage مريقله، هاي تاج مريقله ما شاء الله. 90,000 فقط خوتي، 90. المهم les couleurs كاع موجودين، les couleurs خيرات، les couleurs كاع موجودين و90000 les couleurs كاع موجودين. 260، 260 ب l'emballage، 260 ب l'emballage، 260 ب l'emballage تاعها. هاي خوتي 260,000، خشينه مليحة كبيرة ما شاء الله. خوتي كاينه تاع 200، هذه ثاني شابه، هذه ماهيش خشينه كيما تاع 260. وشنو qualité ما شاء الله، كبيرة وافيه ثانية، qualité ما شاء الله، qualité ما شاء الله. هذه خلاص، هذا واش بقات؟ هذا واش باقي؟ نجيبو منها. هاي خوتي شابه، شابه بزاف، شابه وكبيره، شابه وكبيره، شابه شابه. هاي خوتي مريقله مريقله ما شاء الله. حنينه حنينه، qualité qualité خوتي، qualité 200,000 خوتي. رانا حلين مول الجمعة، مرحبا بكم، رانا فاتحين باذن الله. صح زيد بيسكلات تاع بلاصة، بيسكلات تاع بلاصة 120، زوج 230 كاين. ها بيسكلات 120، زوج 230. هام les couleurs خوتي، بالا nouveau، بالا nouveau. ال rose تاعها زين، الحمراء تاعها ثاني، هاي الحمراء، هاي ال rose. شحال قلنا؟ 120، زوج 230، زوج 200. هذه تاع 130، هذه 130 mille. ها هي كاين تاع 150 كيما هي، شبه لها تاع 150. شنو باينة خشينه، هذه فيها جوج الالوان، gris وال rose، والاخرى خشينه شابه تاع 150، شابه بزاف. وبلاصه ونص. كاين à carreaux 100 mille، 100,000 à carreaux راهي 100 mille. les couleurs كاع كاين، les couleurs كاع موجودين. تاع 170 هم les couleurs. هاهي هذا à carreaux قلنا شحال؟ 100 mille، 100 mille برك، 100 mille. هذه double face في ال à carreaux. Double face في ال à carreaux 170,000 ثاني موجودة. هاهي deux faces، les couleurs موجودين. هام خوتي، هاي الحمراء، هاي المهم مريقله. تاع الاولاد، وري لهم تاع الاولاد غدوه ندخلوها ان شاء الله. هام تاع الاولاد خوتي، شحال قلنا؟ 100,000 تاع الاولاد. ها هي، ها هي. المهم غدوه ان شاء الله نجيبو، موجودة خوتي ثاني تاع 150 كاين، مازالت منها، مازالت بيسكلات وال face تاع 150. هذه 150,000 فيها les couleurs، les couleurs تاعها. ها هم خوتي، هاي blanc بال rose هذيك هايلة. هذه هاي 150، 150 هكذا. C'est bon حسين. هذه تاع 110، هاي كاين. هذه 110 على جي، كي l'imprimé كي ال uni. هذه محفره ب 110,000، 110 mille. شابه شابه. زوج الالوان، دوك نجيبو les couleurs تاعها. هذه 110,000. مخده نصولديوها، اروح تشوف خوتي كاين واحد المخدة تاع عرايس نصولديوها. هاي مخده تاع عرايس، شحال كنت تبيع فيها؟ 80 للزوج بعمر. دير لها 50 للزوج، 25 mille. زوج ب 50. 4 ب 100. تاع العرايس، تاع التبراز يقولوا هنايا. تاع التبراز 4 ب 100,000. خوتي بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمنى، وبارطاجونا غير هذا الفيديو الله يرحم لكم في الوالدة. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.